ذمار: جمهورية الهوية برغم محاولات الطمس، وطنية الهوى رغما عن أهواء السلالة وأذنابها، تورية الهتاف والمقصد والغاية إرغاما لدعاة الإمامة والكهنوت. ذمار التي ساند أبناؤها الثورة بالطلقة والقصيدة والدم الغالي تحتفي بذكرى الثورات اليمنية بحفل جماهيري أقامه المجلس الأعلى لمقاومة ذمار في مدينة مأرب تحت شعار الثورة اليمنية واحدية الأهداف واستمرارية النضال. هذه الثورة التي انطلقت بعد عام من ثورة 26 سبتمبر التي اندلعت في شمال اليمن ضد الحكم الإمامي الكهنوتي المتخلف، فتوحدت جهود الثوار شمالا وجنوبا لإسقاط الكهنوت الإمامي في الشمال والاحتلال البريطاني البغيض في الجنوب، ليرسل الثوار رسالة واحدية الثورة، وفعلا توحد الثوار في الشمال والجنوب. في الفعالية أشاد رئيس هيئة الأركان العامة الفريق الركن صغير بن عزيز بتضحية أبناء ذمار ودورهم البطولي في مقارعة الكهنوت، واستعرض نضال الثائر زيد المشكي والفريق حسن العمري والشاعر عبد الله البرادوني وغيرهم، وأردف بأن جبال مأرب وصحراء الجوف والساحل قد ارتوت بدماء أبناء ذمار المدافعين عن الثورة والجمهورية. محافظة تحمل هذا التاريخ المجيد ماضيا وحاضرا لن تقبل إلا بحياة العزة والكرامة لا حياة الذلة والمهانة، وكما قدمت لنا ذمار في الماضي قوافل من الشهداء من أبنائها ورموزها من أجل الثورة والجمهورية والوحدة والحرية، ها هي اليوم تقدم لنا كذلك فلذات أكبادها وخيرة رجالها في معركة العزة والكرامة، معركتنا المقدسة في الدفاع عن الثورة والجمهورية. أشارت كلمات الفعالية إلى أن أبناء ذمار سيقدمون الغالي والرخيص فداء للوطن، امتدادا لتضحيات مناضلي ثورتي سبتمبر وأكتوبر المجيدتين مع أحرار اليمن من أجل استعادة الدولة والحفاظ على مكتسبات الثورة. بدون أدنى شك محافظة ذمار تقدم اليوم قوافل الشهداء وتضحي بخيرة رجالها من أجل تثبيت النظام الجمهوري، من أجل مساندة الجمهورية، من أجل الوحدة، من أجل الديمقراطية، من أجل كرامة واعتبار كل اليمنيين. محافظة ذمار قيادات عسكرية ومشايخ ووجاهات وشخصيات اجتماعية وأطباء ومحامين ومهندسين، الجميع يقف بكل شرائح المجتمع، تقف اليوم في محافظة النضال ومحافظة الكرامة ومحافظة اليمن الواحد، جميعهم يقفوا إلى جانب الجمهورية. حضر الفعالية عدد من القيادات العسكرية والمدنية والاجتماعية، وتخللتها فقرات فنية وقصائد شعرية دعت لمواصلة النضال حتى تحقيق أهداف الثورة وتثبيت دعائم الجمهورية. محمد القليصي لقناة سهيل، مأرب.